السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. عمي مختار، سيارة شريتها هكا، عندها واحد الشهر هكا اللي شريتها. والحاجة الثانية يعني السيارة لما شريتها الشخص اللي شريتها عليه قال لي بلي أن الموتور معاوده من الزيرو، معاوده اس تي دي. وقال لي بلي زعما الكلاس حطها لاكاس. رحت للميكانيكي، الكلاس حطها لاكاس معمرة، التيربو تاني حطها لاكاس. كان داير لها من قبل لي زانجيكتور، هي ان 5 دي سي ال 85 شوفو. كان داير لها لي زانجيكتور تاع لا 100 شوفو تاع كونغو. جيت انا لما جيت عند السياره عندي بدلت لها لي زانجيكتور، بعت هادوك ودرت هادو اللي درت لها تاوحها 85، مع العلم ان هذا الحس اللي الصوت اللي كان فيها ملي جبتها فيها كاع ما من لي زانجيكتور الاولى. انا كي شريتها عليه قال لي هو هذا الحس لي زانجيكتور ما راهمش مبروغراميين مع سكانر، بالسكانر مع الميموار. رحت انا جبت لها تا واحد زانجيكتور بروغراميته عند سكانر مع الميموار، وهكاك بقى نفس الشيء نفس الصوت. رحت عند الميكانيكي ما سمع قال لي اظن عكس بيستون ولا زعما حاجه تحت في المحرك هذا. انا لما نكون نتمشى بها في السرعات الكبيره ما تدخنش وما نسمعش الصوت، زعما تروح كاين لا ريبريز، كاين تروح سيارة تتمشى عادي وما كانش الصوت لما نروح بها بالطريق. فقط في الرالونتي اللي نسمع داك الحس. يعني سيارة شريتها هكا انا ما درت لها حتى شيء من غير انني بدلت لي زانجيكتور اللي كانوا فيها تاع لاصون. شوفوا، انا قالوا لي كي روحت الميكانيسيان قال لي قلعهم يأثروا لك على الموتور، قال لي ممكن يكونوا قادرين هما اللي داروا لك كيما هكا. ما فهمتش اسكو هما اللي ردوا الموتور يطبطب كيما هاك فيها الطقطقه، ولا باسكو كي جات اول مره جات كيما هكا بدا الحس. والسيد اللي شريت عليه قال لي بلي هذا الصوت غير لي زانجيكتور هما صح. في الاول كانت لما نديماري في السياره نجي نديماري نسمع طب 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 يعاود يروح. كي قلعت لي زانجيكتور لا تاع لا 100 شوفو ودرت نتاع 85 شوفو راح هذاك الحس طب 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 في البدايه كي نجي نديماري. بصح اللوطو السياره كي تكون في الرالونتي الدور هذيك الطقطقه هذيك ما عرفش من واش. غادي نوضها وتشوف. بسم الله. لك شويه دخان، راك تشوف الدخان اللي عندي. الدخان هذا من بعد ينقص كي تحمى. لي زانجيكتور بدلتهم بربعه البارح، شابين ديتهم عند بومبيس وكل شيء قال لي شابين. لا بومب اش بي سي دي ديت عليه سياره كنبدلها. راك شوف كي لاصه راه جديده موتور معاود اس تي دي عندها بالك واحد 4 شهور ولا 5. هذا الحس والله ما فهمت. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو عنده سيارة ميغان 1.5 دي سي. المحرك هذا موجود في الميغان، في الكليو، في السينيك، في عدة أنواع من السيارات.
والناس تعاني من مشاكل متاعه، هو اللي هو فيه الصوت كالأحرش وفيه حاجات يعني تقلق الناس، بينما هو محرك ممتاز جدا جدا. أنا كسبت وقد ما كسبت من سيارات، يعني عندي أفضل محرك وأسهل محرك في التصليح. أسهل واحد في التصليح عندي هو الأمبوان دي سي بالخاص هذا. المشكلة عندنا احنا وين تو في الأمور هذه، كونها اللي ما تبدأ ما يعني سمعة يعني أي حاجة سمعتها خايبة تبدأ الناس كلها خايفة منها، رغم من أن ساعات السمعة هذيك تكون يعني باطل مش منها. هو تو مسكين هذا اشراها السيارة هذه وقال له مولاها راني خدمت لها موتور وراهي خذاها طقطق هيك تقربع، وقال له راه ما فيها شيء، فيها انجكتيرات. ويقول هو انا بدلت انجكتيرات وباقي نفس المشكلة عندي، قال تحسنت شوية لكن باقي نفس المشكلة عندي. تو لازمنا نفهموا حاجة تونا، خاطر احنا اذا كان اللي خدم المحرك ما نعرفش ايش يعمل بالضبط، اللي خدم المحرك ما نعرفوش ايش يعمل بالضبط. تو انا الصوت اللي نسمع فيه قدامي هو يعني 90% انجكتيرات البخاخات اللي هم نزولاتيو، يعني 90%. تبقى بال10% دي فيها شك. وهو يقول هو بدلت كلاس يعني وش السلندر كامل من الفراي، مش معناتها ما دام اخذاه من الفراي كامل معناتها مش ممسوح، حتى لو كان ممسوح بيكون عنده حتى هو اشكاليه في الموضوع. وال باش ينجم الانسان او يقدر يحل المشكله هذه الا بحاله واحده برك فقط، اللي هي ياخذ 4 بخاخات يا اما جدد نوف من الباكو، لان حتى السوبابات فما اللي ما يعرفش يخدمهم، فما برشا ناس يقولوا لا هذوما الانجكتيرات لابس عليهم وركبوا وانت مرتاح وملاح وما تخافش. لا، انا مرت علي الحاجات هذه كلها وانا عندي اكثر من 15 سنه وانا نعاني في المشكله هذه يعني، واخذت عليهم خبره يعني غير عاديه. اللي باش يحل لك المشكله هذه هو يلزمك يا اما تاخذ 4 انجكتورات جدد نوف نتاعها هي، اذا كان الدوميرار من قدام ريفيرونس نوع، واذا كان الدوميرار من تالي ريفيرونس نوع، وانت والكارتا زاد كيف ويفهم التيربو الكبير والتيربو الصغير. علاش قلت لكم انا فيهم برشا اختلافات، راهم فيهم برشا. حتى الانجكتورات يتحكموا في التيربو ويتحكموا في الكالكيلاتور في الكارتا في الكمبيوتر، يتدخلوا في وإلا عندوش حد يعني يكون عنده موتور مثلا تاعب وباش يبدله ولا حاجه ويسمع الصوت اللي هو لابس عليه، ياخذ من عنده الانجكتورات يجرب بهم كرهبته، يجرب بهم في سيارته. هذا الحالتين اللي موجودين باش تقدر تفهم الموضوع هذا من البخاخات ولا يعني. هذا انا رايي، وهذا يعني ما يعني المشكل راهو ينجم يتنحى مع الوقت، يتنحى مع الوقت السوبابات ياخذوا مكانهم يعني، والانجكتور يولي يخدم عادي وما عادش تسمع. احيانا انا وقت اللي نخدم انجكتورات كيما هكا يقعد فيهم شويه يحس هكا وكذا، نقول له لها استعملها 2-3 وارجع لي، كان ما يرجعش معناتها ولا صافيه وما عادش فيها حتى مشكل يعني. مع الوقت ينجم الصوت هذاك راهو يتلاشى ما عادش تلقاه. واذا كانك انت متقلق منه وعارف، اني قلت لك اعطيتك الفكره، حاول تعملها وان شاء الله ربي يوفق. وها باش نحط لك تو شويه فيديو اخر نتاع سيارتي انا شخصيا قبل ما نبدلها الانجكتورات وبعد ما بدلت لها الانجكتورات، يعني بعد قبل ما نبدلها السوبابات يعني تاع الانجكتور. نقصد ديما وقت نقول باش نبدل الانجكتور ونقصد السوباب قبل ما نبدلها السوباب ومن بعد ما بدلت لها السوباب. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة
تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.